كتاب ثلاثة الأصول زبل أبو أتوكرنا كمدماني بمتعنو إن جلسنا كنرئينا مالتيو إذا ثلاثة الأصول زي علماء قدامو سنبورو بطعمي يقدسوا نيرهم بل أبقل عدتاتوين دحري صلاة الفجر كلاتهم نحدهم بزي كتاب زي إما هارون كمدماني يحفظوا نيرهم مالتيهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات حواتين حتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بتوفيقنا رب سبحانه وتعالى ولله الحمد تيناي تحستوناي الأصول الثلاثة نابو نبرهنان ناقلسنا نازلنا نزو قداي نويح استمهرو وسيدنا لنا نمنتاي انتداء تباهلو بعمق زبالة فلتت كلاتنا كلونا له مغنياتو زو قداي زي قليل يكونن بقليل زرعي يكونن تزعابي فتنة زفتنا له ودسب بل نمستي فتنة ناي مسيح الدجال زدارق وينعوز قرارب فتنة ودسب أب مقابر مساعته زفتن مالتيو ولذلك بصحيح البخاري له النبي عليه الصلاة والسلام بزعبا زيناي قبري مساعتها أبتا أول ليلة مجمريا ليتي ملائكة مسيوم كحاتخان كله كبير مخانو قلت خلو نصحابة ونمسنقروهم صحابة النبي عليه الصلاة والسلام كلاتهم بزقو دايزي بمشقال بمفرحن عبي بخيات ترأيو أم مسجدنا رسول عليه الصلاة والسلام زقو دايزي قال لا يكونن نحنا دماني انت دعا بفلتت فليتنايو أمو آميننا أمو دماني أبتكبارا وعلنايو بإذن الله تعالى ثبات كخوننا يخيلتهم ملائكة مجأم كحاتنا خلو مالتيو سلازم بأريتهم ملائكة كحات خلو من يربخا انتايو دينكا انت من نبي خايلهم سلازم حاتوخا امو من ربك نايزبل نعو سفيح تنتاني هبنا كومو دماني ابتي نايدين زملكت قداي ابو ينازلنا مالتيو اب قداي نايدين دين الاسلام ويدماني مراتب نايدين علماء اب سلسته خمز غفل مرئينا مالتيو كوموين زمرتع زخون حديث جبريل كمزلنا رئينا مالتيو تمراتب ناي اسلامنا تنايدين تايو الاسلام والايمان والاحسانيو اسلامنا بدنب تنتينا حجي ابتي الايمان نازلنا مالتيو ايمان انتاي مالتيو ايمان اسلام كنبل كلنا خنتاي تفلليو ابتي زحالفه قلمزوي مالت قلمزا كفلزيا رينا يلنا مالتيو لومي زياده دمان حجي ابتني اركان الايمان بتنتانين كنرينا كمتي الرسول عليه الصلاه والسلام جبريل مسحاتهم اخبرني عن الايمان مسولهم النبي عليه الصلاه والسلام تنتينا ملو مالتيهم اركان الايمان كمتي كلاتنا نفلطو شدشتين ركن كبحال كله دماني اتقند نجر اتي نزخون نغزا حجي عند تاتالو سويدس كومزلو مالتي تي دسكم نجر تقند نجر ركن يبحال مالتي باري تقند ايمان انتايو انت اتباهلنا اركان الايمان شدشتي مالتي اما اركان الايمان فقد قال هنا ستة نمنتينا ستة نبلدلنا بهذا التحديد لأن النص النبوي أتى بها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قالوا شدشتين سلازبولو أركان الإيمان كندين عم نبهاللو شدشتين إلنا نملس وإلا تي الأعمال الإيمان ويدمان تي إيمان كأمان زلو بزوح نقراتي زلو مالتيو ولذلك بحديث وفد عبد القيس دبهال اب صحيحين زلو اب بخاري ومسلم مالتيو النبي عليه الصلاه والسلام نتم زموت انتي لمم امركم بالايمان بالله وحده لمم بحدا الله سبحانه وتعالى بو كتامنوا يعززكم الله ناتي تئزاز حزيد مصحو نزيو مسولهم قال بدحر يسبب بلوم النبي عليه الصلاة والسلام تايلمم أتدرون ما الإيمان بالله وحده إلمم تفلتوا لهم كالإيمان بالله وحده انتاي مالتيو مسبولهم قالوا الله ورسوله أعلم إلمم رب رسول يفلتوا الأنبر نحناس عين فلتنا إلمم كل أجزيد مانو ودسب انت دا أتحاتيتو قدينا الشريعة انت دا دي فلتقوينو الله أعلم كبلا الله مالتيو فالنبي عليه الصلاة والسلام عين فلتنا مسبولهم انتاي إلمم باري الإيمان بالله وحده انت دا قلت لكم كيني إلى النبي عليه الصلاة والسلام شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله
وإقام الصلاة لهم وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وأن تؤدوا من المغنم الخمس لهم انتي يحجي نردع لنا مالتي مستي إيمان انتي آتيلو أعمال آتيلو مالتي انبار إيمان كبهال كله خم تبتزحادة في دتقسنا مالتي انتي مالتي مسمى تكبارات أم مسمى الإيمان أبناء إيمان كم زاتو بزيادة قليتنا نيرنا مالتي باري الإيمان بالله زبهال سني بلا إله إلا الله محمد رسول الله كتأمن كمون صلاة كخسجد كمون زكاة كختوت كمون رمضان كتصوم كمون دماني أب سلبا نيوجز تمارخ نجرات دماني خمس دماني نبت بيت المال دمت دماني إذ دماني كتفتمو إلى من النبي عليه الصلاة والسلام تعززهم أب حديث الصحيحين إركب مالتي إذن تقدمي تنتهي كابتن أركان الإيمان أن تؤمن بالله هذا هو الركن الأول الإيمان بالله عز وجل برب سبحانه وتعالى تأمن الإيمان بالله كن بالكلنا بزح نجرات زت قال لي الإيمان بالله يشمل الإيمان بوجود الله برب سبحانه وتعالى مؤمن وبأن الله واحد في ربوبيته الله سبحانه وتعالى أبت ربوبياناتون حد مخانو مالت أبوان النتو بجيك رب سبحانه وتعالى زونن يلن أب مريت يخون أب سما يخون كله نايمن وان النت انتلات بهلو نه رب سبحانه وتعالى وأنه واحد في إلهيته لاستحقاقه العبادة كم دماني أب أولوهية أب عبادة دماني بجيك كان الله سبحانه وتعالى ترحت زي كونو نخالي أي قبأني مالتي سلازي أب ملك ناتو أبواننتو نسوت رحيو الله سبحانه وتعالى كم دماني أب عبادة دماني نعود رحنا الله سبحانه وتعالى ترحها كتملخ كتزلك مالتي كمون أنه واحد في أسمائه وصفاته الله سبحانه وتعالى أب أسمات ناتيخون أب صفات ناتيخون واحد يعني ليس كمثله شيء في أسمائه وليس كمثله شيء في صفاته أب أسماتنا ربي يكون أب صفاتنا ربي سبحانه وتعالى نعوز مسل يلن ولذلك ربنا عز وجل أب سورة الشورى مبل 11 آية تايلو ليس كمثله شيء وهو السميع البصير إذن الله سبحانه وتعالى رأيين كم دماني سماعين نعوز مثل دماني يلن ليس كمثله شيء سلزي إذا تقال ليتي الإيمان بالله كنبل كلنا مالتي مالت ملك ناتو رب سبحانه وتعالى نبحثو كل ملك ناتو مخانو كم دماني عبادة دمان بمولو دمان الله سبحانه وتعالى ترح يزقبا كمون أبت أسمات صفات رب سبحانه وتعالى نعوز مثل يلن يلكا مؤمن إذي نزي كل زي زت قال لي مالتيو زي خبت قدامي أركان الإيمان بالله زي زت قال لي مالتيو قاليتي وملائكته مالت بملائكة دمانك تأمن لك وهذا هو الركن الثاني من أركان الإيمان زي تخليتي كابتن أركان الإيمان مالتيو أن تؤمن بالملائكة بالكلنا ويكون الإيمان بالملائكة أن تؤمن بكل ما أتى به الشرع عن هؤلاء الملائكة بزعبا زم ملائكة زي أتهم تتقيسوا زلو أب قرآن يكون أب حديثنا رسول عليه الصلاة والسلام بمولو زتنقر حرائلك كتقبلون كتأمنون زلك مالتيو ولذلك جملة وتفصيلا بحافش على زمن بتفصيل دماني بتنتانيون دمن نقرالو مالتك أمنو زلو حد أسلامي مالتي وذلك أن تؤمن بأنهم ملائكة لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون زم ملائكة زياتهم ناي رب سبحانه وتعالى زخلقهم تئزازات ناي رب سبحانه وتعالى زفتصمو كومو دماني معصيا زي فتصمو ابت تئزاز ناي رب سبحانه وتعالى طرح زركبو مخلوقاتهم مالتهم وانهم خلق من خلق الله حدا كابتون فطرات ناي رب سبحانه وتعالى حدا ملائكه مالتهم لا يفترون عن عبادته اذا ملائكه زياتهم عباده فتسيمهم كمونا ختيلهم كساب رب كابت رب سبحانه وتعالى زفترهم جمير كأب عبادة كي قارصو مدمان دخام دي سمعهم ويدمان دي قارصو زخونو ازياتهم ملائكة مالتهم بزا عينة زك تأمنا لك وأنهم مخلوقون من نور رب سبحانه وتعالى دماني كاب نور يخلقوهم نزي مرتع زخون حديث عائشة لنا أب رواية مسلم مالتيو زي ملائكة زياتهم كاب نور يمتخلقهم كمتي رسول عليه الصلاة والسلام تايلو خلقت الملائكة من نور لهم ملائكة كم نور رب سبحانه وتعالى خلقهم كم مالتي التنور كم يخلقهم هذا علمه عند الله لكن سبحانه وتعالى دلا يقبر ندك سبات كابتشك أفتيروهم
نملائكة دمان كبرهان فترهم ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام أبزا حديث انتهى لهم خلقت الملائكة من نور لهم وخلق الجان من مارج من نار أجنان دماني الله سبحانه وتعالى كابحو خلقهم من مارج من نار وخلق آدم مما وصف لكم آدم دماني عليه السلام أبونا لخلاتنا مالتي إذا دماني كمتي ربكم وصف لكم كابو تخلقوا أي خلق من الطين كاب حامد رب سبحانه وتعالى خلقوا مالتي إذن ونؤمن بما جاء من نصوص بأسمائهم وبما أوكلوا به من أعمال كلنا ملائكة نجر بحفشة كاب نور استخلقوا يوم كم دماني أب عبادة نيرب زركبو معسيا زي فتسوم يوم إلنا كموين بتز تنجرنا أسماتهم دماني كم تمت إلى بشرع دماني بأم بتي أسماتهم دماني نأمن مالته ونؤمن بأن هناك ملكا اسمه جبريل الله جبريل كم زلون آمن وميكائيل وإسرافيل دماني بزياتهم دماني نأمن مالتيو التعامل ناتاتهم من زيادة دماني أبتنتاني بتحكي دماني خطفل تقوين زون تي زيادة تفتوي مالتيو جبريل آمين الوحي إسرافيل كم دماني ميكائيل ناتهم موكلين بالأعمال زياتهم بتزرحتهم دماني تأمن مالتي جن بتقلالا بحفشة جبريل القرآن تذكروا له ميكائيل تذكروا له زياتهم تم تذكروا بمؤمن مالتيو خلاصة بدم تانايزي ناي ملائكة خلبل كلنا أن الإيمان بالملائكة أن تؤمن بكل ما جاء به الشرع عنهم جملة وتفصيلا بزعبا ناي ملائكة زمت كل تنجرنا أب حديث يكون أب سنة النبي صلى الله عليه وسلم بحفشة كنأمن لنا مالتيو كمون كابت أركان الإيمان وكتب أن تؤمن بجميع الكتب السابقة جملة وتفصيلا بكتاب التدماني رب سبحانه وتعالى زورده دماني بو دماني كتأمن لك كمالتي فتؤمن بأن الله جل وعلا أنزل كتبا رب سبحانه وتعالى كتاب التكم زوردك ادم القرآن الكريم ممرح زخون كل نبي خمتسن كله وين كلهم تبرو صلاتكم متسو كله كتاب التكم زنبورم تم استلاخو مالتهم كم مثالي خمتي استتقسلنا اب قرآن مالتيو توراة كوم دماني انجيل زبور صحف ابراهيم بز دماني كتأمن على كمالتيو وانها منزلة من عند الله كل كاب رب سبحانه وتعالى زوردي واعظم هذه الكتب هو القرآن تزبلت تزعابي لعل كل زخانة ما القرآن مغنيات القرآن الكريم وأنه معجزة للنبي صلى الله عليه وسلم معجزة الكبرى تزعابي معجزة الرسول صلى الله عليه وسلم قرآن يكون دمان القرآن كل نجرات بتنتاني زجلت أي مالتيو كم قرآن جيرو زتجلت نقل من عزنبرة يلن مالتيو تزبلت زبد زحت تنتاني زلوا أين ترألك هو القرآن الكريم سلزي بقرآن الكريم تأمن بحافظ شادماني الله سبحانه وتعالى نبتم من عزنبور الأخاد دماني كتب كم زورد دماني تأمن مالتيو بحافشو مالتيو تنتانيو كومو دماني أبو زركب نعنا ممرح خوننا دي إزي يعني طلق زبالة فلتت توم علماء مستحاب يخون نعاتهم زيادة ختنتن ويقولوا مالتيهم نحنا لكن انتاي كنا أمنا لنا بحافشو كتابتي كم زورد رب سبحانه وتعالى كل مرة حالو زلنا صباح نقول حتى تولو دماني قرآن الكريم سلازخوني بالقرآن الكريم زلنا زيادة سفحة خون الله مالتيو كوم دماني وتؤمن وكابتن أركان الإيمان مالتي ورسوله له نؤمن بأن الله أرسل رسلا وهؤلاء الرسل نؤمن بكل ما جاء من الشرع بصفاتهم وأسمائهم وفضائلهم وأنهم يتفاوتون في الفضل كم دماني الله سبحانه وتعالى لأخات كدمي رسول صلى الله عليه وسلم كم زل آخر كم دماني كم تستجلس لنا أب قرآن دلو ناتاتهم مجلسين صفات ناتاتهم أسماء ناتاتهم دماني بمولو دماني نأمن مالتيو تم رسولات دماني الله سبحانه وتعالى ندلا يمرز ندلا يبلز دماني تفاضل كم تجبر لهم دماني بزد دماني نأمن مالتي وأن منهم كما سيذكره المصنف في آخر هذا المؤلف أن منهم أولو العزم أبتنا متجرش هادم دامين عايزي كتاب الأصول الثلاثة من يوم توم أولو العزم كقلت لنا إمالتي ونؤمن أيضا بعددهم كم دماني بحفشة بزحات مخانهم رب سبحانه وتعالى أب قرآن الكريم قد قلت أمالو كم دمان دي تقلت أمالو لكن أبقى قلي أحاديث هالو مالت عدد الرسل 315 رسولات نيروم دبلالو وأن عدد الأنبياء دماني 124 شيخ زخونو دماني نبيات كم زنبورو أب حديث هالو مالتيو
هذه علماء تتبع ويدماني أب حديث صحيح سلزلو بزي بحاف الشاب بإجمال النامن لكن أب القرآن الكريم علماء مصر أيوه كندي تذكروا مالو تتبع مسجورو عسران حمشتن أنبياء أب القرآن الكريم تزدقي سمزلو دماني بأم دماني نامن مالتي إذن الإيمان بالرسل كبهال كله بتمز حلفوا بتستجلت لنا بحاف الشؤم نامن مالتي وأيضا وقوله وباليوم الآخر بيوم القيامة دماني كتأمن مالتي ويجب أن تؤمن باليوم الآخر واليوم الآخر ابتداؤه من حين الموت يوم الآخر كبهال كله متقرشها معلت مالتي طبعا يوم الآخر نخل سب نفس وكف مالتي تا متقرشها تا دموت لا نعو نا متقرشها معلتي مالتي لكن زعبي دماني يوم الآخر دماني يوم القيامة كم دلو الدنيا يعني تدمدملو كله أبو الدنيا أب سماين مريتن زلو بجك رب سبحانه وتعالى زدليت زي كوينو كلكم زموت بزد ماني تأمن مالتيو لكن بالنسبة نقول كسبات نحنا انتهى يبلو النبي عليه الصلاة والسلام القبر أول منزل من منازل الآخرة باليوم الآخر كتأمن لك كبهال كله حادة كابتي ناي يوم الآخر انتهى انت لك القبر قبري أول منازل من منازل الآخرة أي مالتيو ولذلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه أبو واسط ياون انتايبل أن اليوم الآخر هو ما يكون بعد الموت دحر موت كل زقاتم زي مسمنتاي تتحازي الإيمان باليوم الآخر تتحازي الإيمان باليوم الآخر كنبكلنا تانا مجرشا يوم القيامة إسرافيل زنف حالا نسات راح كتعمل زي كونك أوزي تقندي الدنيا من مجرشا إسرافيل مسنف حاله كل زموت اللي هو جلو دبال زي حاديو مسوز زاتو دمان تيالو مالتيو كله كموت كجمير كزلو دماني إزي من يوم الآخر يزبهال مالتي فيجب الإيمان بما يجري في القبر عب قبر مساعتخا دقات مكا حتونا ملائكة ديو كومو دماني مالت ملائكة مجمع ربو كوما دينو كوما النبي كلهم كحاتو خان كله بزي مؤمن إذا حادي كابتي أركان الإيمان مالتيو الإيمان باليوم الآخر مالتيو كومون ميزان كم دلو يوم القيامة صراط كم دلو الجنة والنار زي كله مسمنتاي تحازي الإيمان باليوم الآخر مالتيو كل ما أخبر به الشرع مما يكون بعد الموت فهو من اليوم الآخر دحر موت كاون دقات كل نقرات بشريعة مجزلو إذا حاد كبتي الإيمان باليوم الآخر مالته وبما أن هذا اليوم وذكره يدعو النفوس إلى الطاعة ويرهبها من المعصية يقرن كثيرا بالإيمان بالله عز وجل إذا يوم القيامة كل جزيك الذكر اللوا مخنياته كل ما تذكره نبطع نخت سرحكم دمان كبت معصية نخت كتب يعني زدفافس لزخنه ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام كل جزي مستاء الإيمان بالله مساء قارنهم يتقصوا أبوزح حديث مالتيو مثال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت بلاله ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر نقول النبي عليه الصلاة والسلام الإيمان بالله واليوم الآخر مساء يتحزوا مالتهم إذا خاب زيادة يوم القيامة خمزلو حساب خمزلو انتدافلي تتسب كم معسيات قطبوا نبطع كم الراح سلازخل مالتيو طبعا يبلو وسمي باليوم الآخر يوم الآخر بزوح أسماتيو زلو مالتيو أب القرآن الكريم بزوح تتقسلنا قالوا مالتيو فسماها اليوم الآخر لأنه بعد الدنيا وليس بعده يوم غيره مهنياتنا مجرشها معلت بدحريا معلت زبها السلزيلو بخمو يوم الآخر تباهلو زبلو قالوا وسماه يوم القيامة يبهال مهنياتو دك سبات كان مقابرهم زي تسؤلوا ويكابت مويتهم لزنو بردو تسؤلوا سلزخونه لقيام الناس فيه لربهم وسماه الواقعة الحاقة القارعة الراجفة الساخة كل زي أسمات نا يوم القيامة مالتيو كمون والفزع الأكبر ويوم الحساب بهال ويوم الدين والوعد الحق بهال إذا كل زي أسمات نا يوم القيامة مالتيو يعني كمو دماني من شجرات أهوال كبيت سلازخونه اتماعلتتي فهو يوم تشخص فيه الأبصار عيني فتت مسفلا سلام زي بلالو جزي
إزي معلتزي مالتيو يعني لبتات كابوتو تنقساقسو أبغورورو دبصحلو يعني فرحز له معلتي مالتيو وسمي باليوم الآخر لتأخره عن الدنيا مغنياتو دنجي إلى دحر الدنيا سلتمص سلازلا بخوميا دماني يوم الآخر تباهلا يبلو علماء مالتيو يجب أن نؤمن بهذه الأصول ومالت بزي قدايزي بمولو كنأمن لنا مالتيو وعلماء يبلو كابزو قدايات زي أب قرآن يكون بحديث صحيح تتقيسو زولو بيزو قداي زي تتقيسو لن كله أي أمنين يزبل وي بمثالي كل أحوالنا يوم القيامة وي بزي أركان الإيمان زي دمتئ بحانت قداي انتدى أي أمنين يندحريلو بخلو كم دخ حادي يدو قصر مالتي ولذلك الله سبحانه وتعالى كذبت قوم نوح المرسلين يلو قوم نوح أين ختلكنا بالله مسولو بخلهم نبيات كحيدهم يلو مغنياتهم بحاد مخاد لك بخلو مخادي مالتي ترب سبحانه وتعالى زنجرنا أبشري عمل سيزولو دماني حانت خاب حدا أمريز كاوي دماني نتحدى أمين كان نتحدى نترى تخيل كين كأب حدتين أب كفرين سلزو دقكا بز قداي زوين كنتنك قالنا مالتي إزي قداي ناي يوم الآخر مالتي إذن النبي عليه الصلاة والسلام جبريل مسحاتهم أخبرني عن الإيمان مسولهم إذن شدشته أركان الإيمان تقيسهم له مالتهم إذن الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر رئينا لنا تا الإيمان بالقدر تبل إن شاء الله أبتدمت تحستو نعاء تقيسنا بدحرئو أبتي ناي إحسان كنساقاقرنا مالتي ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه وصلى الله وسلم على نبينا محمد كتاب ثلاثة الأصول زبل أبو أتوكيرنا كومودماني بمتأنو إن جلسنا كنرينا مالتيو إذي ثلاثة الأصول إذي علماء قداموا زنبورو بطعمي يقدسوا لنيرهم بل أبقل عدتاتوين دحري صلاة الفجر كلها تمنن حدهم بزي كتاب زي إما هارون كومودماني يحفظوا النيرهم مالتيهم